أنا اسمي نائل الطوخي، كاتب مصري، بكتب روايات وبترجم عن اللغة العبرية كمان. شغال صحفي في أخبار الأدب حاليا، ومهتم بالأساس بموضوع اللغويات واللغة العربية وما إلى ذلك. أنا بالنسبة لي في عنصر مهم جدا في المتعة بتاعت الكتابة، ابتديت مؤخرا أسميه كده إيه، التحديق في الجملة بتاعتك، وهو الواحد يبص مباشرة في الجملة بتاعته. ودي عملية مهلكة جدا وعملية يعني مرهقة لكن ممتعة بنفس القدر. يعني إن إعادة صياغة الجملة مرة ورا مرة ورا مرة ورا مرة، كل ده في سبيل الوصول للإيقاع اللي الكاتب يحس إن هو أولا سلس وجميل، وثانيا هو يشبهه هو. كتير قوي من الكتاب عندنا ويمكن في العالم كله لما بيفكروا في الكتابة نفسها غالبا بيفكروا برضو من الخطوة الأخيرة، إيه اللي أنا عاوز كتابتي تتوصف بيه، اكتر من التركيز في التفاصيل في الشغل، في القعده نفسها على اللابتوب مثلا، على صياغه الجمله بتاعتك او ما الى ذلك. وبينتج عن ذلك ان عمليه الكتابه نفسها اعتقد انها عند ناس كتير من كتابنا ما بتبقاش عمليه ممتعه، زي ما بنقول الكنز في الرحله وليس في الاصول. تنتهي جملتك التي تريد قولها بالنقطة لتصبح هي الحقيقة التي عليك قولها هنا والآن، الحقيقة المتكونة في عقلك والجاهزة لأن تضاف إلى مجموع الحقائق في العالم. لهذا فمساءلة الجملة المكتوبة، التحديق فيها بهذا المعنى، هو عملية شديدة الإرهاق، إلا أن المتعة تأتي فيها لتهون المشقة بل ولتنسينا إياها أصلا. هذا ما أسميه الصدق، مراجعة الحقيقة عشرات المرات في عقلك قبل تسليمها للناشر. والصدق هنا هو البنية التحتية للنص، الأساس المتين الذي يجب أن تبنى عليه الكتابة، وتأتي بعده في رأيي قيم أخرى مثل الجمال والإبهار. في كتابة الفيكشن بالتحديد لا يعني الصدق قول ما وقع فعلا، إذ أن الفيكشن بالتعريف هو فن سرد ما لم يقع، وإنما يعني الصدق هنا اقتناعك أنت بما تكتبه. أنا بحب جدا أشتغل على القهوة، يعني أغلب أو 90% من شغلي بعمله وأنا قاعد على القهوة، محاط بناس كده في كل، وأنا قاعد بشتغل قدام اللابتوب. قليل جدا جدا لما بتكلم مع الناس وأنا قاعد بشتغل على القهوة، بس بسمع في طول الوقت في خلفية صوتية كده شغالة في دماغي. ده بالنسبة لي مفيد جدا إن الواحد يشوف وإن الواحد يسمع. تحاليل الكشف عن المخدرات ب 45 جنيه، رسم المخ 120 جنيه، الموجات الصوتية على القلب 120 جنيه، وخصم 30%. بفضل ان الكاتب يبقى يشتغل في وظيفة ملهاش علاقة بالكتابة، والأحسن ملهاش علاقة بالثقافة من بابه. أنا شغال صحفي فهي قريبة شوية من الكتابة، بس طول الوقت بأعجب جدا بالناس اللي شغالين في مهن بعيدة تماما عن موضوع الكتابة، لسبب بسيط، هو إن الواحد بيكتسب خبرة مباشرة بالحياة، خبرة مش جاية من الكتب أو من الكتابة أو كذا أو كذا. هو بيكتسب من ناس، هو شايف الناس قدام عينه، باني معرفته مش على الكتب وإنما على الناس البشر من لحم ودم. المفروض الكاتب يكتب زي ما هو كإنسان، وصوتك هيجي، صوت الكاتب هيجي، مش يبقى الواحد حاطط نصب عينيه كده انا لازم يبقى لي صوت مختلف، انا لازم ابقى مختلف. انت مختلف. حاول بقى ايه حاول توصل تعبر عن ده. بداخلي حب كبير لقيمة المرونة سواء في الحياة أو في الكتابة. يصعب جدا الشروع في العمل دون خطة ما عليه، ولكن على الخطة أن تتحلى بالمرونة الكافية لتستوعب التغيرات الطارئة على العمل.
كأنها طريق سريع، أي تغير في إيقاع حركة السيارات فيه يؤثر على السيارات الأخرى. ربما ما أتكلم عنه الآن هو قيمة كبرى في الحياة اسمها الطواعية، طواعية كل العناصر لبعض. القفش ما ينفعش. بتصور عموما انه مهم للكاتب جدا ان هو يتعلم يعني مجازا كده كيف يطفو، يعني اللي هو ايه، يستمتع بكل لحظه، ما يقفش. ان هو يعني القفش دي بتبقى حاجه مهلكه تماما يعني القفش عمره ما بيؤدي الانتصار اطلاقا. يعني انا عمري ما شفت ده في حياتي. يعني اللي هو طول الوقت لو انت مستمتع بالحاجه اللي انت فيها، بالمكان اللي انت او اللي انت فيه، ده هينتج نتيجه اكبر بكتير بكتير يعني. أنا أب الطفلة، يعني تكاد إنها تكون 6 سنين، قربت على 6 سنين يعني دلوقتي. لما اتولدت بقيت أحس بملل شوية من مرافقتها، إن أنا أقعد معاها، يبقى أنا المكلف في البيت مثلا في هذه الساعات، إن أنا اللي أقعد معاها وألعب معاها. حاجة مملة، مش حاجة لذيذة، يعني مش بتلائم أفكار يعني طموح الواحد كده، إن هو يعني إيه، سواء إن هو يشتغل أو إن هو يتفسح. لا، أنت قاعد مع طفل عنده أيام او وات ايفر بقى، اللي هو يعني ايه، سنه او كذا، وبتخوض حوارات او بتحاول تتكلم بشكل عبيط جدا، متخلف عقليا جدا، علشان تناسب هذا العقل اللي لسه يعني ما تكونش. الغريب بقى ان هو مع الوقت ابتديت استمتع بالموضوع ده، ابتديت استمتع بيه في حد ذاته، وابتديت اكتشف مناطق في خيالي مثلا هي موجوده، هي طول الوقت موجوده، بس بتتحرر اكتر مع هذه الطفله. الناس ممكن تبص له ان هو حاجه طفوليه، بس هي حاجه يعني هي مدهشه لانها طفوليه، او طفوليه لانها مدهشه، الله اعلم. بس هي ما كانتش هتطلع لولا حوارات تم اجراءها او حصلت قبل كده مع هذا العقل الصغير جدا. خيال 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 كتير قوي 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 قوي. بعد الجواز ابتديت اكتشف شغف عندي زياده غسيل المواعين، ان انا اقعد قدام المواعين واقعد انضفها واكحتها كده لغايه ما توصل للمعان، درجه اللمعان يعني اللي هي ترضيني. مؤخرا جدا في اخر كام شهر مثلا ابتدى يتزايد عندي اهتمام اكبر بالطبيخ، ان انا اقعد واطبخ. الحاجات دي مش مؤثره، يعني تبدو مش مؤثره في الكتابه، بس في نظري معرفش، هي انا على الاقل بستعمل منها مجازات عن الكتابه، اقل حاجه خالص في الطبيخ فكره التجانس ما بين عناصر الطبخه. دي حاجات ممله يعني، او تبدو للوهله، او انا كنت بمل منها زمان، بس ان هو بستسلم ليه، او يعني بقرر ان انا استمتع بيها. من الاخر بقرر ان انا استمتع بيها من غير قفش، بلاقي فيها حاجات. اي حاجه هتلاقي فيها حاجه، يعني يبدو لي قانون كوني كده، فبس. ارتجال طويل يمارسه الكاتب على الورقة البيضاء، ارتجال يتفاجأ فيه الكاتب بنفسه وبمهارات لم يكن يعتقد قط أنها كامنة فيه. تخطر على بال الكاتب مفارقة ذكية، جملة رشيقة أو كلمة رنانة، فيدرجها من فوره في النص. ولكن ما ينساه الكثيرون أن الكلمة لا تأتي وحدها، إذ لا شيء في العالم يأتي وحده، وإنما تغير أشياء من حولها أيضاً. على حركة المرور ألا تنقطع في النص، على كل الأشياء أن تتأثر ببعض.